Bonjour le Maroc. هذا الفيديو غيكون سريع وخفيف على القلب. اليوم شفت واحد السيد كيقولوا ليه مومو كغا، رد على واحد الفضيحة كانت هذه والبارح ديال انه لقى واحد السيدة او واحد الشابة بغات تلاقى بواحد الزميل ديالها، بغاو يترندفوا، وطبيعه الحال هو كان وسيط، يعني مهنة شريفه اللي هو كيعتز بها. واليوم قال باننا خاصنا ما نسمعوش دوك الناس اللي كيهدموا، فهو بهذاك العمل ديالو كيبني. وفي المغرب فهمتي كلشي كيعتبرها الفاحشة، voilà، وهادي وهادي. لا لا لا، شوف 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 شوف، حبس ما نبقاش. شوف، ما عندناش حنا وقت نضيعوه مع الناس اللي كيريبوا، حنا كنبنيو. شنو كيبني الله اعلم. انا درت هذا الفيديو باش نقول لك مومو، واش عندك شي اختك، شي بنت عمك، شي بنت خالتك، وحده من la famille بغينا نتعرفوا عليها، ما كرهناش دير لنا شي وساطة عندك بال live. اش بالك؟ فكروا رد علينا.